رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، الوعد الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأبرار الصادقين، وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرني وأحبتي من البدع والضلالات كلها، وأجرنا يا مولانا من النار بفضلك ومنك وجودك وكرمك. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، رمضان على الأبواب، فهل من مستعد؟ هذا هو عنوان هذه الكلمة المتواضعة إن شاء الله عز وجل. رمضان على الأبواب، فهل من مستعد؟ قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. هذه المدرسة أيها الأحبة الكرام الذي كان يستعد لدخولها سلف هذه الأمة منذ 6 أشهر، 6 أشهر وهم يستعدون ليدخلوا إلى هذه المدرسة بأمن وأمان وبسلامة وإسلام، لأنهم علموا قيمة هذه المدرسة، وعلموا قدر هذه المدرسة، وعلموا مكانة هذا الشهر المبارك عند الله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد بين قيمته وقد بين مكانته. فقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه الإمام أحمد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قد أتاكم رمضان شهر كريم، فرض عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرمها فقد حرم، أو من حرم خيرها فقد حرم. إذا علمت كذلك أنت يا عبد الله قيمة هذا الشهر، لا شك أنك ستستعد. أنت يا من تجلس الآن على النت لكي تشاهد المواقع، وتشاهد المغريات، وتشاهد الملهيات، أنت الآن، أنا أخاطبك أنت يا من تجلس الآن على النت، هل أنت مستعد؟ هل أنت تستحق أن تكون في ضيافة الرحمن؟ هل عملت عملا تستحق به أن تكون في ضيافة الرحمن في هذا الشهر الكريم؟ إذن اسأل نفسك الآن، وخاطب نفسك الآن، وحاسب نفسك، هل هذه النفس التي هي بين جنبيك مستعدة أن تفضل عبادة الله عز وجل على كل الملهيات، أم لا زالت لم تصل إلى هذه الدرجة؟ أنا أخاطبك الآن يا عبد الله، حاسب نفسك الآن. أنت الآن في مدرسة تحتاج إلى أن تحاسب نفسك. أنت الآن تريد أن تدخل إلى مدرسة، تحتاج إلى أن تحاسب نفسك الآن حتى لا يفوتك الأوان، حتى لا يفوتك الفوت، وحتى لا تندم على هذه الفرصة
لأننا كنا نعلم أناسا صاموا معنا رمضان الماضي لكنهم الآن تحت الثرى والآن في قبورهم. لكن أنت أيها العبد الحبيب، أنت أيها الأخ الفاضل، أناشد فيك عقلك وأخاطب فيك جوارحك. هل هذا العقل مستعد إلى أن يكون في مصاف الصالحين في هذا الشهر المبارك؟ هل هذه الجوارح مستعدة إلى أن تتلذذ بعبادة الله عز وجل صياما وقياما وتلاوة للقرآن، أم لا زالت منكبة على الملاهي؟ أنا الآن أخاطبك يا عبد الله، وأنا أخاطبك بحب حتى لا تفوتك هذه الفرصة. أنت الآن على النت، فهل الأفضل لك الآن أن تجلس على النت، أم الأفضل لك أن تجلس بين يدي كتاب ربك ولو على الحاسوب الآن، ولو على حاسوبك الآن؟ أنا أخاطب فيك الفطرة التي فطرك الله عليها، أخاطب فيك فطرة الإسلام عساها أن تتحرك الآن. هل أنت مستعد الآن؟ أجب نفسك، اطرح عليها هذا السؤال وأجبها الآن. هل أنت مستعد الآن إلى أن تجلس كما جلس الصالحون بين يدي كتاب الله؟ كان الصالحون من العلماء رحمهم الله كانوا يوقفون مجالس الذكر ويوقفون مجالس العلم ليتفرغوا لتلاوة القرآن ولعبادة الرحيم الرحمن، فقيمة مجلسهم كانت عالية، لكنهم كانوا يفضلون عبادة الله عز وجل في هذا الشهر، لأن هذا الشهر تضاعف فيه الحسنات. فما هي قيمة مجلسك الآن أنت على النت بين قيمة مجالسهم هم؟ البون شاسع والفرق كبير، ومع ذلك آثر سلف الأمة أن يتركوا مجالس العلم ويتفرغوا للعبادة. فقد بين عليه الصلاة والسلام أنه إذا كانت أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران وصفدت الشياطين ومرضت الجان، ونادى مناد من قبل الله: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. إذن في بداية مطلع هذا الشهر المبارك الناس سينقسمون إلى قسمين: باغ للخير وباغ للشر. فانظر أنت يا عبد الله، من أي الصنفين أنت في بداية هذا الشهر؟ هل أنت ممن ينادى عليك يا باغي الخير أقبل، أم أنت ممن ينادى عليك يا باغي الشر أقصر؟ وقد يتساءل إنسان ويقول: كيف أعرف نفسي بأنني من أولئك الأناس الذين خوطبوا بيا باغي الخير أقبل؟ كيف أعرف نفسي؟ تعرف نفسك يا عبد الله بالاستعداد القبلي. إذا كنت مستعدا استعدادا قبليا، إذا كنت قد ندمت على ما فرطت في جنب الله وعدت إلى الله وبدأت في تأدية الصلوات الخمس في بيت الله وبدأت في تلاوة كتاب الله الكريم قبل دخول هذا الشهر، فاعلم بأنك من الذين نودوا يا باغي الخير أقبل. وإذا كان العكس كذلك، وإذا كان العكس، فالحذر الحذر من أن تكون ممن خوطبوا بيا باغي الشر أقصر. الحذر الحذر. الآن أخاطبك وأخاطب نفسي أولا، ثم أخاطبك أيها الأخ الحبيب أن تجتهد قبل فوات الأوان. فأي إنسان أراد أن يدخل مدرسة ما لا شك أنه يعد الإعداد القبلي، لا شك أنه يعد العدة، يعد الأدوات ويعد اللوازم التي يحتاج إليها في هذا الدخول المدرسي. فأنت الآن تريد أن تدخل دخولا مدرسيا من نوع آخر ومن طراز آخر، فإياك أن تكون من المقصرين، وإياك أن تلهو مع اللاهين، فالجنة تنتظرك يا عبد الله،
فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخبرنا أنه إذا تم هذا الشهر سلمت الجوائز للفائزين من عند الله عز وجل. فكن أنت أيها الأخ الحبيب ممن فاز بهذه الجوائز. وإياك أن تلتفت إلى ما يريده المغرضون من إبعادك عن طريق العبادة ومن إيقاعك في الملاهي. إياك أن تقع في الملاهي، إن كؤوسا تنتظرك في جنات رب العالمين، فإياك أن تضيعها بهذه الملاهي الفانية. إن كؤوسا تنتظرك في جنات رب العالمين، أنت وغيرك تنتظرك كؤوس في جنات رب العالمين، ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. أنت تنتظرك كؤوس، فإياك أن تضيعها بالملاهي الفانية، بالملاهي التي تضيع عليك الفرص، فحينها تندم حين لا ينفع الندم. ويقال لك اغتنم الفرصة إن الفرصة إذا ضاعت منك تصير غصة. إذا اغتنم الفرصة الآن وأقبل على الكريم المنان، فإنه لا شك أنه يفتح لك بابه سبحانه وهو الكريم. إذا فقم الآن، أغلق حاسوبك الآن، وقم لأداء عبادة الله عز وجل، وقم لتلاوة القرآن، واندم من لحظتك على ما فرطت في جنب الله، وقل يا ربي تب علي فإني تبت إليك. يا ربي اقبل عودتي إليك فإني عدت إليك. قل هذا وانهض الآن واجلس بين كتاب الله، وابكي على خطيئتك وابكي على ذنبك، واستعد لدخول هذا الشهر الكريم بقلب نقي وبقلب تقي وبنفس زكية طاهرة، عساك أن تكون من الفائزين. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا من عباده الفائزين، وأن يجعلنا من عباده المقربين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وإلى لقاء آخر بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتلاوة وقيام رمضان